الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. أخي جناب السيد الجليل السيد صادق بحر العلوم، ولده الفاضل السيد حيدر بحر العلوم، الأسرة الكريمة صاحبة العزاء، أصحاب السماحة والفضيلة، الأخوة والأخوات الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا أجد كلمات يمكن أن تعزي بفقد الأم، بفقد مخلوق قرن الله طاعته بطاعته، رضاه برضاه، وجعل دعاءه مستجاب. ولذلك لا نجد إلا التأسي برجال الله عندما يبتلون ببلاء عظيم، ومن أعظم البلاء فراق الأحبة والأخلة. فعظم الله أجوركم سيدنا أبي حيدر بهذا المصاب الأليم. ولكن هذه العلوية الطاهرة الجليلة التحقت في أيام شهادة جدتها الزهراء. نحن نعيش أجواء الفاطميات، أسأل الله سبحانه أن يحشرها مع جدتها ومع أئمتها. وأحب أن أنوه بما ذكره السيد الحكيم حفظه الله من مآثر هذه الأسرة الطاهرة المباركة التي تنتمي لها هذه العلوية الجليلة. آل بحر العلوم آل كرام وأسرة بحق جمعت بين العلم وبين العمل الصالح والخير الكثير، ولقد تربعت على عرش القرار الديني لعقود من الزمن في النجف الأشرف بمراجعها وعلمائها الذين أجمعت الطائفة على ثقلهم العلمي ووثاقتهم، كآية الله العظمى المقدس الكبير رمز الأسرة السيد مهدي بحر العلوم، والثلة الجليلة من أولاده وذراريه. وأيضا جمعت مع العلم العمل الصالح والتصدي للشأن العام، حتى تركوا أثرا مهما وبصمة واضحة في تاريخ العراق الحديث على يد رجال تربعوا على مناصب مهمة جدا إلى مستوى رئاسة الوزراء في العراق أيام العهد الملكي، ووزراء وسفراء كان لهم أعظم الأثر في خدمة وطنهم ومجتمعهم، وكانت لهم أعمال خيرة أيضا في إصلاح ذات البين وخدمة المجتمع. ولكن أقولها والقلب يمتلئ حسرة على ما لهذه الأسرة من أثر طيب واحترام وحب في نفوس الناس لم تسلم للأسف من قسوة الزمان، وذلك نتيجة ظلم السلطان وطغيان الإنسان. فكم من شيبة صالحة من هذه الأسرة قضت عمرا في طاعة الله غرجت بالدماء نتيجة ما ابتليت به من طاغية معتوه لا يفقه إلا ثقافة الدم. وكنت في النجف إذا رأيت أحد رجالات هذه الأسرة كنت أشعر بالاطمئنان
والطمأنينة على مستقبل الحوزة ومستقبل الطائفة. فكنا نرى في رجالاتهم وفي كل واحد من رجالاتهم مشروع مرجعية تبنى على هدوء وعلى سكينة، نظرا لما تتمتع به من أكاديمية دقيقة ومصداقية حقيقية، كآية الله الشهيد السعيد السيد علاء بحر العلوم، وآية الله الشهيد السعيد السيد عز الدين بحر العلوم، والشخصية الفذة الفخم الشجاع السيد المظلوم السيد جعفر بحر العلوم، الذي لرب موقف له كريم دافع فيه عن المرجعية وزعامة الطائفة للإمام الخوئي رضوان الله عليه، فدفع ضريبة الكلمة الشجاعة في وجه طاغية متفرع. ولذلك أدعو الله سبحانه أن يمن على هذه الأسرة بالصبر والسلوان، وأن يأخذ بيدهم لما فيه الخير والفلاح، وأن يعوضهم على ما فقدوه من نجوم كانت تعول عليها في خدمة الناس والدين. وأذكر شيخنا الأستاذ الشهيد المظلوم آية الله العظمى المرزا علي الغروي، كان إذا رأى أحد رجالات بحر العلوم يبتسم ويقول هؤلاء بحار العلوم، فكل واحد منهم بحر يمتاز عن غيره بعلم وخلق ونبل. ولا يفوتني أن أذكر عميد هذه الأسرة حفظه الله السيد محمد العلامة الدكتور المجاهد السيد محمد بحر العلوم، الذي دفع ضريبة الكلمة الحقة والموقف النبيل، فكان ثمنها غربة طويلة عن الوطن وعن جوار جده أمير المؤمنين هذا العبد الصالح ابن الثمانينين. بعد أن رجع إلى النجف تراه يفيض بخيره على غيره، على كبر سنه وضعف بدنه، حفظه الله أسس جامعات ومؤسسات ثقافية تربوية اجتماعية تنهض بالنجف وحوزة النجف، وهي مفخرة للطائفة هناك. وأنا من المتابعين لنشاطه مد الله في عمره، قبل عدة أشهر طرح مشروع جدا مهم فيه توثيق لجده أمير المؤمنين، وتبنته العتبة العلوية المقدسة. وهذه الأخبار تصلنا باعتبار مركزنا يرتبط بالعتبة المقدسة، هناك تنسيق مع العتبة العلوية. قاموا بمشروع مهم جدا، وهو الموسوعة العلوية الكبرى على غرار الموسوعة الحسينية، بإشراف هذا السيد الجليل العالم المجاهد سماحة السيد بحر العلوم. فأسأل الله أن يأخذ بيده لما فيه الخير والتوفيق. وختاما، رحم الله شهداء آل بحر العلوم الكرام، وقد كانت لنا معهم زملاء في الدراسة كالسيد مصطفى والسيد علي والسيد جواد بحر العلوم. ولا يفوتني ذاك الشاب الطاهر السيد محمد، الذي كان في ليلة النصف من شعبان في الانتفاضة كنا في زيارة الحسين نجل آية الله الشهيد السيد حسن بحر العلوم. هؤلاء قدموا القرابين تلو القرابين أسوة بأجدادهم. أسأل الله سبحانه أن يرحمهم برحمته، وأن يوفقنا للسير على نهجهم في العلم والعمل، إنه سميع مجيب. وختاما أعزي وأجدد عزائي باسمي واسم إخواني في هذا المركز المبارك لأخينا وحبيبنا سيدنا الأجل السيد أبو حيدر وولده السيد حيدر وأسرته الكريمة بفقد هذه العلوية والدته. أسأل الله سبحانه
أن يديم صحته وأن يبارك بوجوده وأن يرحم والدته رحمة واسعة. فإلى روحها وأرواح العلماء والشهداء وأرواح من ذكرنا نرفع ثواب سورة الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد.